ليلى. من الهاتف الداعي؟ قيس عرب عاوتاني انت؟ يا قلت لك اعطيني باتساع وديها في شعوكك تلك المسخه. ايوا دابا احسن. قيس رانا عطيتك بنتي ليلى، هي ليك وانت ليها. شامبوان بالموليف كيخلي الشعر رطب ومعطر. شامبوان بالموليف هو سر كل نجاح. صباح الخير لاله. صباح الخير لاله. واش كتستعملي تيد؟ لا. الربيع التركي باش جديد اختي 15 يوم. لا اختي واخا نهار ما نجربش بيه. شوفي. لا اختي السحوق ديالي وين غنصبر بيه ديما. غتجربيها. واخا ندي نجربو على وجهك انت غندير ما نخسرش فيك. ليدام كاع ليدام ياك شتي الزيت وكلشي من الاول دخلت. هاهي ما تكشفهاش هي هاي تشوفي النظافة ديالتها كي دايرة. ومن صبنت هاد التركيبة الجديدة عجباتني. شتي هاد البيض ديالي زوين، نقضوا الجيل ديالي قالوا لي زوين هاد التيت. هاد الحوايج خرجوا بايدين بزاف. هذا القديم. لا اختي واخا تعطيه فابور. هذا هنا اللي عطيتوني الجديد هو اللي غنصبن به هو اللي زوين. تيد نظافة أكيدة تعتمد عليها. صالح عمي صالح فينا سلمان البارح. هل عندكم ملعقة صوت رفيع وشهية؟ إذن تمتعوا بفلان إيديال. فلان إيديال جودة وضمان، مغذي فريد يوجد في الحال واقتصادي في الثمن. فلان إيديال اللي ذاق وشقال. يا سلام لو إيديال ما عنده مثال. فلان إيديال ديما في البال. أشهد حلوة بهتاء للغيبة. لا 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 القمر مزيان فيها وهذا جديد. تعمير خميرة إيديال تلقاها في البرهان تلقاها سهلة في الجمال. حلوة بإيديا مقادة وزينة في النظرة. شوف الحلوة بإيديال فيها الحلوة بإيديال نسمة بإيديال. أما المذاق للذات شكرا إيديال. إيوا الخميرة إيديال كتقل الحلوة. Bye.